الخلا قاسي بالحيل يا محمد فيه عادي الزول بخزلك وانت واثق فيه. في الخلا جور وقرن بتكتل سافيه، كان فارد جناح طير انت بتلاقيه. يا علي عبد الله ود الرياض، الراهب قال لك شنو؟ قلت له شنو؟ طابت ملايين الشاعر محمد عبد الله الجضيع. الراهب قال لي انا تور المناجم وكتنة الدهابة باكل تبري ما بعشوني بالورتابة. عندي سؤال وجيه يا غالي ممكن إجابة، انت شاب مهرب والله في الدهابة، شايفك من قبيل بفوقي ماشي وجاي كده، يعرفني عنك والمعاك في التاي. قبل ساعة الهبوب جابت لي منك شاي فيها صحن صغير وبرضه فيها قداي. قلت له بالحيل الهبوب جاتنا وكتير ضرتنا، شالت شال معلمنا ورئيس كلتنا. يا تور الهبوب في العدة جت فلتنا، ما لاقاك بريدة شاي وطحلتنا. قال لي ديل لاقيني لكن المهم شغلتنا، واعذارك دي ما تقول منكن حلتنا. داير اديك تعريف عني بي ملتنا، انا جدي الفقر وعطية وخالتنا. قلت له معاك ود الرياض شاعر كبير في الغابة، وسامع بك كثير بتبشتن الدهابة. جيتك بي جماعتي وكلهن نقابة، من الدبة 6 و5 من الغابة. قال لي بحترمك كتير شان قلت من الغابة، إلا قروني لزيك كتير قلابة. من نصل الطواحين عرفت ابتد غابة، أسأل من جنبو عامة الدهابة. قلت له معلش نحن شفح خلنا نتربى ونضحك لينا غايم كم شهر ما غب. يا المنعات قرونك في الصحاري مربى، رمضان جاي ما نقدمنا حق الصبر. قال لي أنا دور المناجم وعرقي ما بتربى، بيجيك انزاري عند دخلة غرود الشبة. من ما أدخل الزيبق وجر في حبة، ما تقولوا لي من الغابة والله الدب. قلت له نضحك ما هو من كل الجديد والحصري على قناة وحيد زمان غزة.